بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله باغا ندير التقليه وبغيت نشاركها معكم. كاين اللي كيقول التقليه، كاين اللي كيقول الدواره، وكاينين ناس اخرين كيقولوا الشكانبه. بغيت نطيبها وبغيت نشاركها معكم. راه كل شيء عنده خيره في دارو تبارك الله. غير بغيت نشارك معكم هاد الطويجين ديال التقليه. تقدروا ديروها في كوكوت، حتى في الكوكوت راه كتجي زوينة. وعواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتو. واللي مريض الله يشافيه، اللي مات الله يرحمه، الله يرحم جميع اموات المسلمين يا ربي. وهذا الفيديو راه صورته نهار العيد وما درتش ليه المونتاج بكري، وكنتمنى يعجبكم ان شاء الله. ودابا غندوزو للمقادير. عندي هنا الدواره، ها هي كلها غسلتها ونقيتها، ها هي كيف كي تتبان لكم. وهذه الكرشه اولا الشكانبه راه مغسوله ونقيه. وهذه الريه حتى هي راه غسلتها ونقيتها. كل شيء تبارك الله مغسول. والمصارن ها هما راه مغسولين مزيان ومنقيين. هاد الكرشه راه كنغسلها قبل ما نقلبها، راه كنغسلها هي الاول، كندير ليها بحال الشقوه بحال النفاخه، كنعمرها بالماء ونخوي داك الماء باش ما توسخش لينا من برا. حتى كتنقى مزيان مزيان عاد كنقلبوها. ها هي شفتوها تبارك الله راه منقيه ومغسوله مزيان. وهذا راه الطريف ديالها اللي قطعته قبل ما نغسلها، قطعت هذا الطريف البلاصة فين غندخل الماء. شوفوا هذه راه ما كتشبهش الاخرى، سبحان الله العظيم. وراه كاينه المعدة مازال. وها هي التقليه ديالي من بعد ما قطعتها، ولا الدواره ولا شكانبه، كل واحد اش كيقول، كل حاجة قطعت منها شوية شوية. ها هي ضروري نهار العيد كنديروا هاد التقليه، كنديروا بولفه في الغدا، والعشاء كنديروا هاد التقليه ولا كنديروها الغدا. كنا في الاول كنديروها الغدا وفي الليل كنبخروا الراس. دابا لا، ما بقيناش كنبخروا الراس، صافي كنخليو التقليه حتى العشاء، كنديروا بولفه في الغدا صافي. عندي هنا الربيع، وعندي هنا 4 البصلات قطعتهم طريفات صغار، وقبيطه ديال الربيع، والحامض مصير، والثومه. عندي هنا 5 ديال الضروس ديال الثومه. بسم الله. دابا غنقاد هاد الطاجين، هادو غنخليهم من بعد، وغندير البصله. غنحيد هاد القبيطه ديال الربيع وغنزيد هاد البصله على هاد التقليه ديالي بحال هكا. راه كثيرة تبارك الله. ودابا غنجيب الموس نقطع هاد الربيع، هاد القبيطه ديال الربيع. بسم الله. راه غنقطعها بحال هكا غير عشوائيا، راه كتذوب مع الطياب. كنقطعها بحال هكا. هاد الدواره ديال العيد راه كتجي بنينه حيت باقا جديدة، ماشي بحال التقليه اللي كنشريو من السوق. وغنحك هاد الضريسات تاع الثومه. عندي هنا 5 ديال الضريسات، اللي كياكل الثومه يدير كثر، راه كتجي معاها زوينة. غنحكوهم مزيان، وتقدروا غير تقطعوهم طريفات صغار. حكيتهم بهاد الحكاكه الكبيرة. البصله كنقطعوها بحال هكا، ولا كنقطعو ولا كنطحنوها في الهشوار، تكون غير دويمات صغار بحال هكا، تكون مشلضه. وغنحيد هادي وندير. هاد الحامض مصير حتى هو. هاد الدواره ولا التقليه راه كيجي معاها الحامض مصير، راه كيجي معاها زوين، كيلذذها وكيكون فيه واحد المذاق زوين. راه كنقطعو بحال هكا بقشورو، القشرة واللب ديال الحامض، راه كطيب وكتذوب. راه قطعتها كاملة. تقدروا ديروها في الهشوار مع البصله. ودابا غندوزو نديرو العطريه. بسم الله. غندير الفلفله حمراء غير شوية، ما بغيناش المذاق ديال العطريه، بغينا ديال الدواره. وعندي هنا معلقه ديال سكنجبير، معلقه صغيرة الملحة، معلقه صغيرة على حسب الذوق، الكمون معلقه كبيرة، المعلقة عامرة ماشي معلقه كبيرة، صغيرة وعامره. دابا غنزيد القزبور مطحون، قزبور حبوب مطحون، فيه واحد الريحة زوينة، قزبور جديد تبارك الله. وهنا عندي البزار، غندير غير شوية، نص معلقه صغيرة ولا راس معلقه صغيرة. دابا غنحركو وغنحركها مزيان باش ندخل فيها هاد شرموله، وتخلط ليا البصله مع الدواره. راه باقي غنزيد الزيت وغنزيد الخرقوم البلدي، ما جبتوش حدايا. واللي بغى يدير واحد شوية ديال الملون يديرو، انا ما بقيتش كندير الملون غذائي. ها هي دابا من بعد ما تخلطات، شوفوا تبارك الله. دابا غنردها فوق العافية وغنحرك. هنا غنزيد الخرقوم البلدي، كنخوي غير بالقرعة، تقريبا معلقه صغيرة حتى هو. وغنحركو مزيان ونخليوها طيب. ها هي دابا راه كطبخ. وعندي هنا مطيشه اللي غنزيدها من بعد، وهاد الطريف تاع الحامض. هاني زدت واحد مطيشه. ونحرك مزيان باش تدخل ليا هاد المطيشه في المرقه. شفتوا تبارك الله اللوين ديالها راه قريبه طيب، ما بقى ليها والو. هاد المطيشه راه كنزيدها في الاخر، داكشي علاش. وها هي التقليه ديالي من بعد ما طابت، زوقتها بهاد الحبيبات ديال الزيتون والقشره ديال المطيشه، شوية الربيع وداك الطريف تاع الحامض. ونتمنى يعجبكم الطاجين ديالي. ديروا لي j'aime، تشاركوا في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وفضلا وليس امرا. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتخليو ليا، والهلا يخطيكم عليا. الناس الجداد مرحبا بكم، اللي دخلوا عندي مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. والناس القدام الدار داركم، والله يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف بزاف، والشكر في حقكم راه قليل وقليل بزاف. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله يا ربي.